أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي بك أستغيث فأغثني، وبك استغنيت فأغنني، وعليك توكلت فكفني. يا كافي اكفني المهمات من أمر الدنيا والآخرة. إلهي بك أستغيث فأغثني، وبك استغنيت فأغنني، وعليك توكلت فكفني. يا كافي اكفني المهمات من أمر الدنيا والآخرة. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، إني عبدتك ببابك، ذليلك ببابك، أسيرك ببابك، مسكينك ببابك، صنيعك ببابك، يا رب العالمين. الطالح ببابك يا غياث المستغيثين، مهمومك ببابك يا كاشف كرب كل المكروبين. وأنا عاشيك يا طالب المستغفرين، المقر ببابك يا غافرا للمذنبين، المعترف ببابك يا أرحم الراحمين، الخاطئ ببابك يا رب العالمين، الظالم ببابك البائس الخاشع ببابك. ارحمني يا مولاي، ارحمني يا مولاي، ارحمني يا مولاي. إلهي أنت الغافر وأنا المسيء، وهل يرحم المسيء إلا الغافر؟ مولاي مولاي. إلهي أنت الرب وأنا العبد، وهل يرحم العبد إلا الرب؟ مولاي مولاي. إلهي أنت القوي وأنا الضعيف، وهل يرحم الضعيف إلا القوي؟ مولاي مولاي. إلهي أنت المالك وأنا المملوك، وهل يرحم المملوك إلا المالك؟ مولاي مولاي. إلهي أنت العزيز وأنا الذليل، وهل يرحم الذليل إلا العزيز؟ مولاي مولاي. إلهي أنت الكريم وأنا اللئيم، وهل يرحم اللئيم إلا الكريم؟ مولاي مولاي. إلهي أنت الرازق وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق؟ مولاي مولاي. إلهي أنا الضعيف وأنا الذليل وأنا الحقير، أنت العلي أنت العفو أنت الغفور، أنت الغفار أنت الحنان أنت المنان. أنا المذنب أنا الخائف أنا الضعيف. إلهي الأمان الأمان في ظلمة القبر وضيقته،
إلهي الأمان الأمان عند سؤال منكر ونكير وهيبتهما إلهي الأمان الأمان عند وحشة القبر وشدده إلهي الأمان الأمان في يوم كان مقداره 50,000 سنة إلهي الأمان الأمان يوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله إلهي الأمان الأمان يوم زلزلت الأرض زلزالها إلهي الأمان الأمان يوم تشقق السماء بالغمام إلهي الأمان الأمان يوم تطوى السماء كطي السجل الكتب إلهي الأمان الأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار إلهي الأمان الأمان يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا إلهي الأمان الأمان يوم ينادي المنادي من بطنان العرش أين العاصون وأين المذنبون وأين الخاسرون هلموا إلى الحساب وأنت تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي إلهي من كثرة الذنوب والعصيان آي من كثرة الظلم والجفاء آي من نفس المطرود آي من نفس المطبوع بالهوى من الهوى أغذني يا غياث المستغيثين أغذني عند تغير حال اللهم إني عبدك المذنب المجرم المخطي أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير اللهم إن ترحمني فأنت أهل وإن تعذبني فأنا أهل فارحمني يا أهل التقوى ويا أهل المغفرة ويا أرحم الراحمين ويا خير الناصرين ويا خير الغافرين حسبي الله وحده برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم والتابعين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين إلهي بك أستغيث فأغذني
وبك استغنيت فأغنني، وعليك توكلت فكفني، يا كافي اكفني المهمات من أمر الدنيا والآخرة. إلهي بك أستغيث فأغذني، وبك استغنيت فأغنني، وعليك توكلت فكفني، يا كافي اكفني المهمات من أمر الدنيا والآخرة. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، إني عبدتك ببابك، ذليلك ببابك، أسيرك ببابك، مسكينك ببابك، صنيعك ببابك، يا رب العالمين. الطالح ببابك يا غياث المستغيثين، مهمومك ببابك يا كاشف كرب كل المكروبين، وأنا عاشيك يا طالب المستغفرين، المقر ببابك يا غافرا للمذنبين، المعترف ببابك يا أرحم الراحمين، الخاطئ ببابك يا رب العالمين، الظالم ببابك، البائس الخاشع ببابك، ارحمني يا مولاي، ارحمني يا مولاي، ارحمني يا مولاي. إلهي أنت الغافر وأنا المسيء، وهل يرحم المسيء إلا الغافر؟ مولاي مولاي. إلهي أنت الرب وأنا العبد، وهل يرحم العبد إلا الرب؟ مولاي مولاي. إلهي أنت القوي وأنا الضعيف، وهل يرحم الضعيف إلا القوي؟ مولاي مولاي. إلهي أنت المالك وأنا المملوك، وهل يرحم المملوك إلا المالك؟ مولاي مولاي. إلهي أنت العزيز وأنا الذليل، وهل يرحم الذليل إلا العزيز؟ مولاي مولاي. إلهي أنت الكريم وأنا اللئيم، وهل يرحم اللئيم إلا الكريم؟ مولاي مولاي. إلهي أنت الرازق وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق؟ مولاي مولاي. إلهي أنا الضعيف وأنا الذليل وأنا الحقير، أنت العلي أنت العفو أنت الغفور، أنت الغفار أنت الحنان أنت المنان، أنا المذنب أنا الخائف أنا الضعيف. إلهي الأمان الأمان في ظلمة القبر وضيقه، إلهي الأمان الأمان عند سؤال منكر ونكير وهيبتهما، إلهي الأمان الأمان عند وحشة القبر وشدته،
إلهي الأمان الأمان في يوم كان مقداره 50,000 سنة إلهي الأمان الأمان يوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله إلهي الأمان الأمان يوم زلزلت الأرض زلزالها إلهي الأمان الأمان يوم تشقق السماء بالغمام إلهي الأمان الأمان يوم تضوى السماء كطي السجل الكتب إلهي الأمان الأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار إلهي الأمان الأمان يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا إلهي الأمان الأمان يوم ينادي المنادي من بطنان العرش أين العاصون وأين المذنبون وأين الخاسرون هلموا إلى الحساب وأنت تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي إلهي من كثرة الذنوب والعصيان آي من كثرة الظلم والجفاء آي من نفس المطرود آي من نفس المطبوع بالهوى من الهوى أغذني يا غياث المستغيثين أغذني عند تغير حال اللهم إني عبدك المذنب المجرم المخطي أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير اللهم إن ترحمني فأنت أهل وإن تعذبني فأنا أهل فارحمني يا أهل التقوى ويا أهل المغفرة ويا أرحم الراحمين ويا خير الناصرين ويا خير الغافرين حسبي الله وحده برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم والتابعين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين إلهي بك أستغيث فأغذني وبك استغنيت فأغنني وعليك توكلت فكفني يا كافي اكفني المهمات من أمر الدنيا والآخرة
إلهي بك أستغيث فأغثني، وبك استغنيت فأغنني، وعليك توكلت فكفني. يا كافي اكفني المهمات من أمر الدنيا والآخرة، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، إني عبدتك ببابك، ذليلك ببابك، أسيرك ببابك، مسكينك ببابك، صنيعك ببابك، يا رب العالمين. الطالح ببابك يا غياث المستغيثين، مهمومك ببابك يا كاشف كرب كل المكروبين، وأنا عاشيك يا طالب المستغفرين، المقر ببابك يا غافرا للمذنبين، المعترف ببابك يا أرحم الراحمين، الخاطئ ببابك يا رب العالمين، الظالم ببابك، البائس الخاشع ببابك، ارحمني يا مولاي، ارحمني يا مولاي، ارحمني يا مولاي. إلهي أنت الغافر وأنا المسيء، وهل يرحم المسيء إلا الغافر؟ مولاي مولاي، إلهي أنت الرب وأنا العبد، وهل يرحم العبد إلا الرب؟ مولاي مولاي، إلهي أنت القوي وأنا الضعيف، وهل يرحم الضعيف إلا القوي؟ مولاي مولاي، إلهي أنت المالك وأنا المملوك، وهل يرحم المملوك إلا المالك؟ مولاي مولاي، إلهي أنت العزيز وأنا الذليل، وهل يرحم الذليل إلا العزيز؟ مولاي مولاي، إلهي أنت الكريم وأنا اللئيم، وهل يرحم اللئيم إلا الكريم؟ مولاي مولاي، إلهي أنت الرازق وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق؟ مولاي مولاي، إلهي أنا الضعيف وأنا الذليل وأنا الحقير، أنت العلي أنت العفو أنت الغفور، أنت الغفار أنت الحنان أنت المنان، أنا المذنب أنا الخائف أنا الضعيف، إلهي الأمان الأمان في ظلمة القبر وضيقه، إلهي الأمان الأمان عند سؤال منكر ونكير وهيبتهما، إلهي الأمان الأمان عند وحشة القبر وشدته، إلهي الأمان الأمان في يوم كان مقداره 50,000 سنة،
إلهي الأمان الأمان يوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله إلهي الأمان الأمان يوم زلزلت الأرض زلزالها إلهي الأمان الأمان يوم تشقق السماء بالغمام إلهي الأمان الأمان يوم تضوى السماء كطي السجل الكتب إلهي الأمان الأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار إلهي الأمان الأمان يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا إلهي الأمان الأمان يوم ينادي المنادي من بطنان العرش أين العاصون وأين المذنبون وأين الخاسرون هلموا إلى الحساب وأنت تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي إلهي آي من كثرة الذنوب والعصيان آي من كثرة الظلم والجفاء آي من نفس المطرود آي من نفس المطبوع بالهوى من الهوى أغذني يا غياث المستغيثين أغذني عند تغير حال اللهم إني عبدك المذنب المجرم المخطئ أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير اللهم إن ترحمني فأنت أهل وإن تعذبني فأنا أهل فارحمني يا أهل التقوى ويا أهل المغفرة ويا أرحم الراحمين ويا خير الناصرين ويا خير الغافرين حسبي الله وحده برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم والتابعين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين إلهي بك أستغيث فأغذني وبك استغنيت فأغنني وعليك توكلت فكفني يا كافي اكفني المهمات من أمر الدنيا والآخرة إلهي بك أستغيث فأخذني وبك استغنيت فأغنني وعليك توكلت فكفني
يا كافي اكفني المهمات من أمر الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما إني عبدتك ببابك ذليلك ببابك أسيرك ببابك مسكينك ببابك صنيعك ببابك يا رب العالمين الطالح ببابك يا غياث المستغيثين مهمومك ببابك يا كاشف كرب كل المكروبين وأنا عاشيك يا طالب المستغفرين المقر ببابك يا غافرا للمذنبين المعترف ببابك يا أرحم الراحمين الخاطئ ببابك يا رب العالمين الظالم ببابك البائس الخاشع ببابك ارحمني يا مولاي ارحمني يا مولاي ارحمني يا مولاي إلهي أنت الغافر وأنا المسيء وهل يرحم المسيء إلا الغافر مولاي مولاي إلهي أنت الرب وأنا العبد وهل يرحم العبد إلا الرب مولاي مولاي إلهي أنت القوي وأنا الضعيف وهل يرحم الضعيف إلا القوي مولاي مولاي إلهي أنت المالك وأنا المملوك وهل يرحم المملوك إلا المالك مولاي مولاي إلهي أنت العزيز وأنا الذليل وهل يرحم الذليل إلا العزيز مولاي مولاي إلهي أنت الكريم وأنا اللئيم وهل يرحم اللئيم إلا الكريم مولاي مولاي إلهي أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق مولاي مولاي إلهي أنا الضعيف وأنا الذليل وأنا الحقير أنت العلي أنت العفو أنت الغفور أنت الغفار أنت الحنان أنت المنان أنا المذنب أنا الخائف أنا الضعيف إلهي الأمان الأمان في ظلمة القبر وضيقته إلهي الأمان الأمان عند سؤال منكر ونكير وهيبتهما إلهي الأمان الأمان عند وحشة القبر وشدته إلهي الأمان الأمان في يوم كان مقداره 50,000 سنة إلهي الأمان الأمان يوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله إلهي الأمان الأمان يوم زلزلت الأرض زلزالها
إله الأمان الأمان يوم تشقق السماء بالغمام إله الأمان الأمان يوم تطوى السماء كطي السجل الكتب إله الأمان الأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار إله الأمان الأمان يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا إله الأمان الأمان يوم ينادي المنادي من بطنان العرش أين العاصون وأين المذنبون وأين الخاسرون هلموا إلى الحساب وأنت تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي إلهي من كثرة الذنوب والعصيان آي من كثرة الظلم والجفاء آي من نفس المطرود آي من نفس المطبوع بالهوى من الهوى أغذني يا غياث المستغيثين أغذني عند تغير حال اللهم إني عبدك المذنب المجرم المخطي أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير اللهم إن ترحمني فأنت أهل وإن تعذبني فأنا أهل فارحمني يا أهل التقوى ويا أهل المغفرة ويا أرحم الراحمين ويا خير الناصرين ويا خير الغافرين حسبي الله وحده برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم والتابعين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين إلهي بك أستغيث فأخذني وبك استغنيت فأغنني وعليك توكلت فكفني يا كافي اكفني المهمات من أمر الدنيا والآخرة إلهي بك أستغيث فأخذني وبك استغنيت فأغنني وعليك توكلت فكفني يا كافي اكفني المهمات من أمر الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما إني عبدك ببابك ذليلك ببابك
أسيرك ببابك، مسكينك ببابك، صنيعك ببابك، يا رب العالمين. الطالح ببابك يا غياث المستغيثين، مهمومك ببابك يا كاشف كرب كل المكروبين، وأنا عاشيك يا طالب المستغفرين، المقر ببابك يا غافرا للمذنبين، المعترف ببابك يا أرحم الراحمين، الخاطئ ببابك يا رب العالمين، الظالم ببابك، البائس الخاشع ببابك، ارحمني يا مولاي، ارحمني يا مولاي، ارحمني يا مولاي، إلهي أنت الغافر وأنا المسيء، وهل يرحم المسيء إلا الغافر؟ مولاي مولاي، إلهي أنت الرب وأنا العبد، وهل يرحم العبد إلا الرب؟ مولاي مولاي، إلهي أنت القوي وأنا الضعيف، وهل يرحم الضعيف إلا القوي؟ مولاي مولاي، إلهي أنت المالك وأنا المملوك، وهل يرحم المملوك إلا المالك؟ مولاي مولاي، إلهي أنت العزيز وأنا الذليل، وهل يرحم الذليل إلا العزيز؟ مولاي مولاي، إلهي أنت الكريم وأنا اللئيم، وهل يرحم اللئيم إلا الكريم؟ مولاي مولاي، إلهي أنت الرازق وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق؟ مولاي مولاي، إلهي أنا الضعيف وأنا الذليل وأنا الحقير، أنت العلي أنت العفو أنت الغفور، أنت الغفار أنت الحنان أنت المنان، أنا المذنب أنا الخائف أنا الضعيف، إلهي الأمان الأمان في ظلمة القبر وضيقه، إلهي الأمان الأمان عند سؤال منكر ونكير وهيبتهما، إلهي الأمان الأمان عند وحشة القبر وشدته، إلهي الأمان الأمان في يوم كان مقداره 50,000 سنة، إلهي الأمان الأمان يوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، إلهي الأمان الأمان يوم زلزلت الأرض زلزالها، إلهي الأمان الأمان يوم تشقق السماء بالغمام، إلهي الأمان الأمان يوم تضوى السماء كطي السجل للكتب،
إلهي الأمان الأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار إلهي الأمان الأمان يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا إلهي الأمان الأمان يوم ينادي المنادي من بطنان العرش أين العاصون وأين المذنبون وأين الخاسرون هلموا إلى الحساب وأنت تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي إلهي من كثرة الذنوب والعصيان آي من كثرة الظلم والجفاء آي من نفس المطرود آي من نفس المطبوع بالهوى من الهوى أغذني يا غياث المستغيثين أغذني عند تغير حال اللهم إني عبدك المذنب المجرم المخطي أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير اللهم إن ترحمني فأنت أهل وإن تعذبني فأنا أهل فارحمني يا أهل التقوى ويا أهل المغفرة ويا أرحم الراحمين ويا خير الناصرين ويا خير الغافرين حسبي الله وحده برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم والتابعين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين.